النهارده عندنا ساوند جديد في كورس الجولي فاينز وهو طبعا كلنا عارفين ان ده letter I. letter I. The sound of letter I صوته I. Again I. الساوند بتاعه I. اوكي هنكتب كل واحد لوحده. هنكتب في الاول capital E. Again this is capital E. بكتبه ازاي؟ down dash up dash down. اوكي نكتب دلوقتي small E down and dot. سهل جدا down and dot. This is capital E. This is small E. اوكي دلوقتي هنشوف حاجات بتبدأ بساوند E. We have E for iguana. Iguana. And we have insect. Insect. And we have igloo. Igloo. Okay. Now هنلعب جيم وهشوف مين هيقدر يخمن الصورة اللي أنا بعرضها. Who can tell me what this؟ يا ترى ده جزء من صورة إيه؟ What this؟ Is it igloo or iguana or insect? Oh, okay. Now who can tell me what this? What this? Is it igloo? No. Is it iguana? No. Is it insect? Yes, it's insect. Okay. طيب أنا هفكركم بالساوندز القديمة اللي أخدناها سوا. إحنا قبل كده أخدنا ساوند This is and this is وكمان قرينا الكلمة دي المرة اللي فاتت قلنا sat. اوكي طب احنا اخدنا ساوند جديد اسمه اي. هنحوش ونكون كلمة جديدة هنقرا الكلمة سوا. sit. Again. sit. Okay. Again. يبقى النهارده اخدنا ساوند دي في كورس الجولي فونكس وكمان اخدنا كلمه جديده نتعلم نقراها سوا. sit. Thank you. تابعوني الحلقه الجايه مع ساوند جديد. Goodbye.